وحشيون بكل معنى الكلمة، نشروا الرعب في كل أنحاء أوروبا، حكموا البحار وسبروا أغوارها، وامتدت سيطرتهم على أراضٍ سحيقة، لكن لم تكن لهم دولة أو عاصمة أو مركز. عصرهم من أكثر العصور غموضاً ودموية في التاريخ، حتى عجز العلماء عن فصل حقائقهم عن أساطيرهم. الفايكنج، من هم؟ كيف بنوا سفنهم العظيمة؟ ما علاقتهم بالإسلام والمسلمين؟ وما هو سر اختفائهم الأعظم؟ القصة الكاملة. استوطنت شعوب الفايكنج في شمال أوروبا في البلاد الإسكندنافية تحديدا السويد والنرويج والدنمارك وأيسلندا، وأطلق عليهم النورثمان بمعنى رجال الشمال، وهم شعوب جرمانية نوردية حكموا بين القرنين الثامن والحادي عشر. وربط المؤرخون بين مصطلح الفايكنج والمصطلح الإسكندنافي فايغنار، وهي كلمة مرادفة لكلمة قرصان، لكن كان يقصد بها آنذاك فعل القرصنة، وهو أكثر ما اشتهر به الفايكنج. انقسمت جماعتهم إلى 3 أفرع: الدنماركيون الذين غزوا السويديين وعبروا بحر البلطيق وتوغلوا في روسيا، والنرويجيون الذين احتلوا أراضٍ من شرق إنجلترا وأيرلندا، والدنماركيون الذين غزوا جنوب الأندلس وشمال المغرب وجنوب إيطاليا وهاجموا القسطنطينية. عاش الفايكنج في مجموعات صغيرة بالشمال، وكان يحكم كل تجمع سيد أو ملك. ففي النرويج أسسوا 30 مملكة، وتميزت ممالكهم بأنها متفرقة موزعة تفصل بينها تضاريس كبيرة كالجبال والهضاب، فكانت عبارة عن مجتمعات منعزلة عن بعضها. انقسمت إلى 3 طبقات: طبقة النبلاء والأسياد، ومنهم أثرياء الفايكنج وملوكهم، والطبقة الثانية هي طبقة الأحرار، بينهم المزارعون والحرفيون والتجار. أما الطبقة الثالثة والأخيرة فهي طبقة العبيد، وهم المولودون كعبيد أو أسرى الحرب. اشتهر الفايكنج بأنهم كانوا مزارعين وتجارا في الصيف، ومحاربين شرسين وغازين خطيرين في الشتاء. أيضا عرفوا مفهوم الشرف في القتال وفي نظام العدالة الجنائي. عصر بدأ بمجزرة وحشية. عام 793 لمع نجم الفايكنج بارتكاب محاربيهم مجزرة وحشية دموية، وذلك بعد أن هاجم 100 من الفايكنج بقيادة أحد محاربيهم المعروف باسم راغنار لوثبروك جزيرة لينزفارن في مملكة نورثمبريا شمال شرق إنجلترا. وكان ذلك أول خروج لهم من مناطقهم، وأول اقتحام لهم للبحر. وهناك دمر الفايكنج الكنائس والأديرة، وارتكبوا فيها المجازر الوحشية. أشهرها تلك التي جرت في دير قتل الفايكنج رهبانه ونكلوا بهم بكل فظاعة، وصلبوا راهبهم الأكبر. وقد وصف الشاعر والعالم اللاهوتي آلكوين من يورك هذه المجزرة بالقول: لم نرى مثيلا من قبل لهذا الإرهاب في بريطانيا، كما نعاني الآن من الوثنيين. لقد سكب الهمجيون دم القديسين حول المذبح، وسحلوا أجساد القديسين في هيكل الرب مثل الروث في الشوارع. وقد توالت مجازر الفايكنج بعد ذلك، إذ غيرت مجزرة الجزيرة هذه صورة كانت راسخة في اعتقاد الفايكنج بأن العالم ينتهي بحدود البحر. وبعد غزواتهم هذه التي ربحوا منها الغنائم الكثيرة من ذهب وفضة ونساء وعبيد، قرروا التوسع أكثر وكسب مال أكثر، فانطلقوا عبر البحر للتوسع نحو إنجلترا وأيرلندا، وعبروا نهر السين نحو فرنسا، وحاصروا باريس ونهبوها، ما دفع ملوك الفرنسيين إلى الهرب من البلاد. ونظرا لبراعتهم في ركوب البحر وصناعة السفن، فقد وصلوا إلى مناطق لم يصلها أحد قبلهم، إذ تقول الأساطير الإسكندنافية أنهم أول من اكتشف أمريكا حتى قبل كريستوفر كولومبوس، إذ وجدت آثار سفن اعتبرت دليلا على وصول الفايكنج إلى أمريكا. امتد نفوذ الفايكنج على كل الممالك الإنجليزية، واستخدموا شبكات الأنهار الفرعية التي أتقنوا الإبحار فيها، فوصلوا إلى أوكرانيا وأيسلندا وغرينلاند، كما وصلت غزواتهم إلى الأندلس.
مجتمعات متكاملة. كما ذكرنا من قبل، قامت مجتمعات الفايكنج على الزراعة والتجارة، كما اشتهروا بمهارتهم بركوب البحر وصناعة السفن، التي لهم معها حكاية مميزة سنتعرف إليها معا. كذلك اشتهروا بتعصبهم لدينهم، فكانوا يقتلون كل من يؤمن بغير عقيدتهم أو يعبد غير آلهتهم، وهو ما كان يدفعهم دائما للهجوم على الكنائس والأديرة. كذلك فقد عبد الفايكنج عشرات الآلهة ذكورا وإناثا، أشهرهم الإله ثور، وهو إله ارتبط بالرعد والبرق والعواصف، إضافة إلى حماية البشر والخصوبة. أيضا عبدوا كبير الآلهة أودين ذو الاختصاصات المتعددة، فهو إله الحكمة والحرب والموت والصيد. كذلك كانوا يؤمنون بأن من يموت منهم في الحرب أو وهو يدافع عن قومه فسيذهب إلى الجنة. والجنة عند الفايكنج هي فالهالا، وهي قاعة أو قصر في العالم الآخر يعيش فيه الإله أودين ومن يموت من محاربي الفايكنج. كذلك فإن ديانتهم كانت تتبع هيكلية وتسلسلا هرميا، ولم يؤمنوا بكتاب واحد، بل تناقلوا دينهم شفهيا، ولم يمارسوا طقوس دينهم في معابد، بل في البساتين وعلى ضفاف الأنهار. سفن أسطورية. أشهر ما يذكر فيه التاريخ الفايكنج سفنهم وسيوفهم، فقد شكلت سفن الفايكنج قلب حضارتهم، كما غيرت صناعتهم للسفن مسار التاريخ الأوروبي، فقد تميزوا في بناء السفن المصقولة، إضافة إلى قوارب الصيد الصغيرة وسفن البضائع الضخمة، وكذلك السفن الطويلة السريعة جدا التي كانت أحد أسرار انتصاراتهم في غاراتهم. كانت سفنهم ضيقة الشكل وقليلة الارتفاع نسبيا، ما أعطاها قدرة عالية على التكيف للاستخدام في المحيطات والأنهار على السواء. وأكثر ما اشتهروا به في هذا المجال اختراعهم للعارضة، وهي حزمة هيكلية تمتد من القوس إلى المؤخرة تثبت أسفل متن السفينة، حيث زادت هذه الميزة سرعة السفن وثباتها، وكانت تحول دون التحركات الجانبية أو الاهتزازات. وقد أتاحت لهم مع وجود الشراع والسارية الخروج في رحلاتهم الطويلة عبر شمال الأطلسي. لقد كانت مراكبهم هذه ثورة في التصميم ومعجزة تكنولوجية سابقة كثيرا لعصرهم، يستخدمون لصناعة الواحدة منها ما يقارب 20 شجرة سنديان ضخمة، ويتم طلاء السفينة بمزيج مانع لدخول الماء مصنوع من قطران منقوع بشعر أو صوف الحيوانات أو الطحالب، وفي النهاية تنتج سفينة طويلة ذات سرعة فائقة ومرونة لا منافس لها. وكانوا يميزون سفنهم بإضافة رؤوس تنانين منحوتة على القوس في مقدمة السفينة، والتي بحسب اعتقادهم كانت تحمي سفنهم وتطرد الأرواح الشريرة من حولها. كما اشتهرت سفنهم بأشرعتها المربعة المخططة بالأحمر. وعلى مدار 3 قرون كان الأوروبيون إذا لمحوا التنين والشراع عبر عباب البحر يدب الرعب والخوف في قلوبهم. كذلك فإن لسفنهم مهمة أخرى، فهي مدافن لأمواتهم. كانوا يعتقدون أنها ستأخذهم إلى عالم الموتى، فكانوا يدفنون مع من يموت منهم كل ملابسه وحاجياته، وحتى كلابه وجاريته في بعض الأوقات، ثم يحرقون السفينة بهم في الماء. المرأة مكانة مرموقة. في عصر كانت المرأة فيه تعاني الأمرين في المجتمعات المتقدمة في أوروبا، تمتعت النساء في شعب الفايكنج بتقدير كبير وحقوق كثيرة، إذ كان يحق لها مشاركة الرجال في الحكم، ومنهن من كن حارسات لمفاتيح أملاك وثروة القبيلة. كما تتولى المدربات منهن على القتال الحكم خلال الحملات العسكرية. ورغم أن كثيرات منهن كن يجبرن على الزواج في 12 من عمرهن، إلا أنه يحق لهن طلب الطلاق، وبمجرد أن تأتي الزوجة الراغبة في الانفصال عن زوجها بشاهدين على سوء معاملته لها أو كسله أو حتى بسبب غزارة شعر صدره تعطى حريتها منه. أيضا كان لنساء الفايكنج أدوار روحانية في المجتمع،
فمثلا كانت ريغا آلهة الزواج والجمال والذهب والموت. ليسوا مجرد محاربين وحشيين. لم يكن الفايكنج مجرد محاربين وحشيين، بل عمل معظمهم في الزراعة وتربية الماشية وفي صيد السمك، إضافة إلى مهارتهم في بناء السفن. كذلك فقد ازدهرت في مجتمعاتهم تجارة الرقيق أو من يسمون بعبيد السلاف، إذ كانوا يسوقون الرجال والنساء والأطفال من الدول التي يغزونها ويبيعونهم كرقيق. أما بالنسبة للغتهم فقد تحدث الفايكنج بأحد أشكال اللغة النوردية القديمة التي تتكون من 16 حرفا ترسم بخطوط مستقيمة، وتعد هذه اللغة الأساس في نشوء اللغات الحديثة في السويد والدنمارك والنرويج وأيسلندا. الفايكنج والإسلام. اشتبك الفايكنج بمعارك كثيرة مع المسلمين في الأندلس التي اقتحمها الفايكنج ب54 سفينة كبيرة محملة بآلاف المقاتلين. وساعد الفايكنج في غزوهم للشبونة بالأندلس قس صغير يدعى ألفونسو، عرف بكرهه الشديد للحكم الإسلامي، فساعد الفايكنج ودلهم على ثغرات المدينة وتفاصيلها، فدخلوا بفضله المدينة ونكلوا بها، ثم غادروها بعد 13 يوما ويقال 40 يوما. أيضا اشتبك الفايكنج النورماديون مع المسلمين في معركة تابلادا الحاسمة في عهد الخليفة الأموي عبد الرحمن بن الحكم، ووقعت المعركة في قرية طلياطة غرب إشبيليا، إذ واجه المسلمون الفايكنج بقيادة محمد بن رستم وعبد الله بن كليب، وقتلوا نحو 1000 مقاتل بينهم قائدهم، وأحرقوا لهم 30 سفينة إضافة إلى أسرهم للعشرات. أما في العصر العباسي فقد شهدت علاقات الفايكنج والأندلسيين نوعا من الهدوء، إذ نشطت حركة التجارة بينهم، خاصة التجارة بنظام المقايضة كالفراء والعسل والجلود والعاج والأسماك وغيرها. وكان الفايكنج يشترون الفضة بكميات كبيرة ويحضرونها للدول الإسكندنافية، وهو ما أكدته الأبحاث الحديثة بعثور المنقبين على نقود عربية مخبأة في مناطق أيرلندا وشمال إنجلترا. أيضا من الوثائق التاريخية النادرة عن علاقة العالم الإسلامي بالفايكنج سجلات الرحالة الإسلامي أحمد بن فضلان، الذي وثق فيها رحلاته إلى بلاد الفايكنج وترجمت لعشرات اللغات، إذ ذهب ابن فضلان ببعثة خاصة من الخليفة العباسي المقتدر بالله. كما عثر الباحثون عام 2015 على بقايا امرأة من الفايكنج وبيدها خاتم فضي نقشت عليه كلمة الله بالخط الكوفي، لكن لم يتأكد العلماء ما إذا كانت امرأة اسكندنافية أصيلة أم غنيمة حرب. كذلك عثر المنقبون عام 2017 على ملابس منسوجة بأنماط تشبه أنماط قبائل الفايكنج، وقد نقش عليها كلمتي الله وعلي، ما اعتبر دليلا مهما على وصول الإسلام إلى الدول الإسكندنافية في ذلك الوقت. أشد أسرار الفايكنج غموضا هو اختفاؤهم المفاجئ الذي حير العلماء إلى اليوم، إذ انتهى عصرهم فجأة بعد خسارتهم في آخر غزوة لهم، وهي معركة جسر ستانفورد بإنجلترا، وكانت بقيادة الملك النرويجي هارد الثالث. بينما يرى مؤرخون أن عصرهم انتهى في الدول الإسكندنافية بعد تأسيس السلطة الحاكمة في هذه الدول وإقرار المسيحية ديانة أساسية لها، حيث اعتنقها الفايكنج، ومع الزمن تكيفوا مع قواعدها وأنظمة الدول فيها، وانخرطوا في المجتمعات السائدة تدريجيا. أيضا يقدر بعض المؤرخين أن نهايتهم كانت مع نهاية القرن ال11 في الدول الإسكندنافية الثلاثة، بعد معركة ستيكلستاد عام 1030 بخسارة جيش أولاف هارالدسون الذي انتهى عصر الفايكنج بموته. عموما اتسمت نهاية عهد الفايكنج بالغموض، فقد اختفوا فجأة ولا تذكر لهم نهاية محددة، ما جعل العثور على تفاصيل أدق عنهم أمرا صعبا على المؤرخين، كما صعب عليهم أيضا الفصل بين الحقائق التاريخية المعروفة عنهم والأساطير الشائعة التي تحوم حولهم. لكن الحقيقة المؤكدة أن الفايكنج كانوا ملوك البحار ووحوشها،
الذين نشروا الرعب واكتشفوا قارات لم يصل إليها أحد قبلهم. فما رأيك بالفايكنج؟ وهل تعرف أساطير مشهورة عنهم لم ترد في هذا الفيديو؟